بكل حب أنا وكل فريق عالم التسوق نقلكم عيد حب سعيد، happy Valentine. ولما يجي الفالنتاين أكيد بنفكر شو بدنا نجيب هدايا، شو بدنا نجيب هدايا لإله. أكيد هو حيران وما بيعرف شو بده يجيب لإلنا، لهيك نحن قررنا إن نحن نجمع لإلكم أفضل الهدايا. أما بالنسبة للهدايا اللي اخترناها لإلكم للرجال، فممكن تهدوهم شاحن الجيب من هالو. هيدا الشاحن بيشحن كل شيء عندكم، يعني كل أجهزة الموبايلات، كل ال pads، كل أجهزة التصوير، ومتوفر لإلكم ب7 ألوان مختلفة. ولكل محبي الأكل الصحي فيكم تهدوهم شواية لوتس الخفيفة لحتى يشوي الأكل تبعهم بطريقة صحية، وهيدا الشيء بيقدروا يعملوه من دون دخان وبأي مكان وبأي زمان، وهو متوفر لإلكم باللون الأحمر والرمادي. أما لمحبي التكنولوجيا فأحلى هدية لإلهم هو Archos TV Connect. هيدا Archos TV Connect، هيدا الجهاز بيحول أي تلفزيون عادي ل smart TV، يعني كل الوظائف اللي بتقدروا تعملوها على الكمبيوتر هلا صار فيكم تعملوها على شاشة التلفزيون تبعكم. جهاز foot massager لتدليك الأقدام تقدروا تحصلوا عليه لحتى يحس الرجل بالاسترخاء والراحة وهو داخل البيت. مجموعة بوليس الرجالية، هذه المجموعة مكونة من نظارة شمسية باللون البني وكمان من عطر اسمه Gold Wings. وبهيك نكون نحن وفرنا عليكم الحيرة، وأكيد رح تلاقوا ما بين الخيارات اللي نحن قدمناها لإلكم أفضل الخيار لإله، كمان هو رح يلاقي أفضل الخيار لإلك. ولهون أنا أكيدة إنه أنتم رح تكونوا كتير مبسوطين بالهدية اللي رح توصلكم، بس ما تنسوا لازم بسرعة تتصلوا فينا وتطلبوا الهدية اللي بدكم إياها لحتى تتأكدوا إن هي وصلت لعندكم قبل الفالنتاين. و happy Valentine مني ومن كل فريق عالم التسوق. يمكنكم الطلب الآن بالاتصال على أرقام بلدكم الظاهرة على الشاشة، أو قوموا بزيارة موقعنا الإلكتروني www.citrustv.com.